हनीफा जो आपके सामने नज़म पेश फरमा रही थी। इसके बाद मैं दावत देता हूँ जामिया आज़ा के तालिब इल्म मोहम्मद सुहेब को कि वो आएँ और आपके सामने अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وأفضل الصلوات والتسليمات على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم خير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فقال ربنا جل وعلا: فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. وقال حبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام: صدر المجلس العزيز وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد يوم في حياتي منذ ما ولدت أن أقوم هنا وأبين أحوالي وأقوالي عن قضية فلسطين في هذه الحفلة الميمونة المباركة. أيها المستمعون الكرام، سكن الأنبياء هي أرض فلسطين. نبي الله إبراهيم هاجر إلى أرض فلسطين. نبي الله لوط نجاه الله من العذاب بعد أن ترك قومه وهاجر إلى أرض فلسطين. نبي الله داود عاش في أرض فلسطين وبنى محرابه في أرض فلسطين. وأما عن ولده نبي الله سليمان كانت في قرية النمل في أرض فلسطين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.